تجربتك كشاعر، شنو العلاج للشخص الانطوائي، الشخص المنعزل؟ ليش ساكت؟ صيح، خل صوتك يهز كل التراجي، وفزز الصفنة بضحكتك، ليش امس بالليل باكي؟ غني واكسر عين حزنك، مو مهم الناس تسمع، المهم اذنك تسمعك. قوم لم روحك بجفك، خرس سبحة تطشرك، لا تظن يجمعك. ليش قاعد؟ قوم واصعد لوح نجمك. ليش نايم حتى تحلم؟ ليش ما تصحى لجل تحقيق حلمك؟ ليش قاعد؟ قوم اصعد لوح نجمك. ليش نايم حتى تحلم؟ ليش ما تصحى لجل تحقيق حلمك؟ ليش وجهك باهت وكبران همك؟ إي ليش تتنرفز من يصيحون باسمك؟ قوم شق ثوب الحزن والبس جديد، روح اضحك، كل صباح اعتبر عيد. قوم حب روحك وقلها عيد ميلادك سعيد. قوم حب روحك وقلها عيد ميلادك سعيد، واعلق شموع بصواني، وادعي قلبك وادعي ظلك، جيب ايامك الحلوه، وشغل بكاسيتك اغنيه نشيد. عوف هاي الظلمه تخنق وافتح البردة، اجت ليك الشمس. عوف هاي الظلمة تخنق وافتح البردة، اجت ليك الشمس. قوم عيش اليوم، كافي قاعد انتاني الامس. قوم عيش اليوم، كافي قاعد امتان الامس. منك الحيطان ملت، ليش تقبلها بغرفتك تنحبس؟